السلام عليكم، واش الله فهانين. تحياتي الناس اللي ديما كيسولوا الديور. الدراري عملوا لكم بحال المغرب، وحق الرب باش مزيان السباليون بحال كاين في العيون ولا في فكيك. تحياتي الناس ديال العيون، كنضحكوا الدراري. المهم خوتي، اليوم كاين فيديو غادي نهضروا على بزاف ديال المعلومات وعلى الفرق ما بين السبليون والطليان، وغنهضر على واحد الحاجة اللي مهمة بزاف. شنو هي؟ هي الاوراق و l'expérience. المهم فيديو غيكون عامر بالمعلومات. الا كنتي كتفرج في الدار، جيب لك شي كويس ديال الاتي ولا شي قهوة وتكونسونطرا مزيان، وخليني انا نمشي دابا ندير شي قهوة وديك الساعة نتلاقاو من بعد. السلام عليكم، واش الله فافا هاني، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا مع خونا يوسف في الغربه. الله يحفظك خويا علي. في اسبانيا. علي في الغربة مع يوسف في الغربه. ان شاء الله اليوم غادي نهضروا على بزاف ديال المعلومات هنا على اسبانيا، وبحكم الدري هذا عايش هنايا، داكشي علاش اختاريت باش ندير معاه فيديو. وبطبيعة الحال هو صديق ديالنا. مرحبا خويا علي. وغادي نستافدوا منه ونستافدوا حتى الدراري اللي كاين هنا، حيت بزاف اخويا يوسف ديال الدراري هنايا كيصوروا في اسبانيا. تحية ليهم، حنا ما غاديش نهضروا في حتى شي واحد. كل واحد كيقول سباليون بلاد الوراق، سباليون زوينه، سباليون خايبه، وراك عارف بحكم الدراري كيتفرجوا فيا قدام شحال هادي، يعني متعودين انني كنقولوا المصداقيه، بغينا نعطيهم داكشي صحيح. شنو هو خويا خويا؟ كنقول لك دابا اسبانيا كما قلت انت فيها السلبيات والايجابيات. بحال مثلا السلبيات، اسبانيا بحال دابا شي السكنة كاين المغاربة ديالنا الله يهديهم. استغلال. تا كيستغلوك كتاخذها. انا طحت في هذا الموقف والحمد لله ما صايباش ليا المغرب، انا صايبه ليا اسبانيوني. الحمد لله. كيستغلوا شي السكنة كيف زعما طحتي في هذا الموقف؟ يعني بغيتي تصايب شي السكنة ولا تعطيني فلوس؟ طحت في هذا الموقف. شحال تقريبا؟ انا الحمد لله، نعاود ديك l'histoire ديالي اختصر عليك بلا ما نطول عليك. الحمد لله ما طحت في اسبانيا، وقف معايا خالي. الحمد لله. جات خالي شدني، المهم ريحت سراحت شي 20 يوم بحال هكا، شي 20 يوم كنقلب على الخدمة. قبل استغل الله في الخدمه، قال شي السكنة، ما قال شي السكنة. واحد عطينا واحد، عطينا 200 اورو، قال لا 400 اورو. واه شي السكنة 400 اورو صاحبي. كنت على الكاميرا هي كملت. شي السكنة 400 اورو صاحبي بزاف. صافي كما يصرف الله على حساب هذا الثمن هذا. باش دابا الله خدمت مع الصباليون عقب هو سالي شي السكنة. كنشكرهم هذا المنبر هذا، الله عمر هذا السيد صراحة. تقريبا اخويا شحال عندك تقريبا هنا في الغربة هنايا؟ انا خويا دابا غادي في 4 سنين. 4 سنين. وتقريبا شحال المدة دابا باش صايبتي الوراق؟ شي عام وثلاث شهور، ولا عام وربع شهور. عام وثلاث شهور تقريبا في ضرب، يعني يقول لي عامين ونص صايبتي الوراق ديالك. عامين ونص، ما كملتش. يعني راه انا صايبتهم باريخه، انا شفت وحده بالفلوس، صايبتهم بالفلوس. صايبت. مزيان ملي جبتي اخويا زياد القضية ديال الباريخه، وتحياتي للدري هذا اللي كيقول بها. الدري هذا راه كنعرفو مزيان، انا ماشي زعما غيكذب عليكم ولا شي لعيبة، انا راه اللي كاين كيقولوا، فهمتي؟ نتوما كيما حتى الدراري راه عارفين في يوتيوب ولا في فيسبوك راه اللي كاين صاحبي كنقولوا. عادي اللي كاين. هاد القضية اخويا يوسف ديال الباريخه مشهورة بزاف في اسبانيا. شنو كيبان لك زعما، واش صح الناس يديروها ولا زعما affaire مزيانه؟ هي affaire مزيانه، ساهله صعيبة؟ affaire مزيانه. هاد القضية ديال الساهله صعيبة كتبقى dépend على حسب المنطقة اللي ساكن فيها. مثلا بحال المنطقة اللي فيها حنايا كتسمى، حنا في منطقة سراغوسا ويسكا كتسمى اراغون. اراغون. هاد المنطقة ديال اراغون عندها القانون ديالها شوية خاص بها. بحال دابا باريخا في اراغون كندوي على هنا، المنطقة اللي ساكن فيها هنايا، شي السكنة da igual كنت ساكن بحال دابا انت عالي بتصايب باريخا مع وحده. كدير شي السكنة انت وياها بلا ساكنين نتوما في هاد الدار هادي. باريخا ديال خاصنا نفهموا. عندك الطريق كيقول لك convive زعما بحال عايش زعما متعايشين مع بعضياتكم. الا بغينا نشرحوا ديال الباريخا ديال اخي علي خاصنا نفهموا شنو يعني الباريخا ديال. شنو كتعني الباريخا ديال؟ بلا انت بصراحة مع السيدة وساكنين مع بعضياتكم بجوج. بحال باش تثبتوا بلا ساكنين مع بعضياتكم بجوج خاصكم تجيبوا شهادة السكنة. الكاميرا غادا تطفى. شهادة السكنة بجوج. صافي depende. بحال دابا هنايا في المنطقة ديال الاراغون كيطلبوا منكم شهادة السكنة تكونوا ساكنين فيها بجوج، نهار يومين سيمانه ما كاينش مشكل كتدفع بها. بحال دابا منطقة ديال الاراغون، لا اراغون مدريد، انا باش نقول اراغون مدريد. مدريد كتبقى برشلونة عامين. قالك 6 شهور واقيلا كتسنى. عامين خاصك تكون ساكن مع عامين. يعني مزيان، يعني affaire مزيان. برشلونة 6 شهور هي depende. وكيعطيوك الوراق ديال 5 سنين. 5 سنين. وهاد الوراق ديال 5 سنين مثلا واش عندك الحق مثلا تخدم في الاتحاد الاوروبي؟ عندك الحق. يعني بصراحة يعني affaire مزيان. عندك الحق. اول 5 سنين ملي كدوز عليهم 3 سنين الى ما شكات مثلا ما والو بقيتي معاها. لا لا ماشي بالضبط معاها، يعني 3 راسي انت وياها. وتفرقتوا بالسلام، فهمتي، ما شكات بيك. لا مشاكل لا والو. لا مشاكل لا والو. دازت 3 سنين، عندك حق تبدلهم راسك او ديالك. مزيان هاد القضية يعني. ومثلا لا وقع شي مشكل وغير شديتي بشي عام ولا سميتو، كتجيب contrat ديال الخدمة الا انت خدام. عندك contrat ديال السيد اللي خدام معاه، كاين عندك contrat كتمشي تبدل بها، كيعطيك واحد ديالك كيعطيك في معاه. يعني affaire مزيان. affaire زوينه، perejadicho. صراحة يعني كده علاش، اسمح لي اخي قطعت، perejadicho واحد ال perejadicho كيعطيك في 5 سنين وكتربح بزاف الوقت. بطبيعة الحال هو كتختصر الوقت. الدري هو تبارك الله. كتربح بزاف امتى جيتي الوقت. اخويا يوسف؟ جيت اخويا في 2000 و 2021. 2021، يعني يلاه تقريبا 3 سنين ما كاملاش دابا باش جيتي، الحمد لا. لله. 3 سنين ونص، واحد 2021. الاول. لا، 2020. 2020 جيتي في ايامات فاش كانت ديك 2020. كورونا وداك الشيء. كورونا، كاع. كورونا. جيتي من الداخل ياك اخويا يوسف، ياك؟ من الداخل. هذا من الدراري اللي جاوا من الداخل اللي كنتو عقلتو ديك الايامات. لاس كان داك بالماس. داك الحرايق ديال لاس بالماس. الحمد لله، 2020، 2024، انسان براق ديال 5 سنين. الله يسهل عليك اخويا الزين. امين اخويا علي. تفرح المهمة. والله يسهل نزيد على أي واحد واحد. نزيد واحد الحاجه، نزيد واحد الحاجه، هي خويا اوروبا بصفة عامه، ماشي اسبانيا، انسان كله الهدف ديالو. علمتي على الخدمة غتلقى الخدمه، علمتي على شي حاجة اخرى غتلقى شي حاجه، ما حد راسك غتلقاها. شنو بان لك اخويا يوسف مثلا دابا انت دابا مثلا عندك الاوراق نفس، واش كيبان لك زعما ممكن تلقى الخدمة تصوفي كذا؟ تلقاها تصوفي كلشي. يعني depende على شنو الوريقات. انت كيفاش داير. على حسب. كاين اللي كيجي كيقول لك ما كايناش خدمه، كيصبح ناعس للجوج، كيصبح ناعس للجوج، يقول لك لا سما اخويا ما كاينش الخدمة ما كاينش هكا. كنشفتهم بعينيا صاحبي. وهذاك واخا يكون في استراليا. السيد وكاين اللي مجوج، والله الا شفت لي بعينيا، اللي مجوج ومخلي ولادو في المغرب وكيجي هنايا وبلي الله يحسن العوان، حنا الله يعفو، وبلي بغا فلوس البليه، كيصبح ناعس للجوج، ما كينعس 3 اللي كيفيق مع 2 ديال العشية وكيقول لك الخدمة ما كايناش، الخدمة ما كايناش. اسمح لي. بطبيعة الحال. انت اللي ما ما كاينش. تقلب عليك الخدمه. انت اللي ما كاينش، اسمح لي، الخدمة هي كتنوض في الصباح، كتنوض مع 6 ولا 7 وكتوكل على الله وكتنوض اخويا تسول. كاين البيران كيريحوا فيهم، كيريحوا. واحد القضية اخرى بغيت نقولها للدراري، هو الدري تبارك الله راه جا من المغرب، ما عنده لا permis لا والو، permis دوزو هنا، ياك اخويا؟ خديتي permis هنا؟ permis هنا. يعني permis قرا عليه هنايا في اسبانيا ودوزو باش من ما يبقاش تبقاو تفشلوا بلا العزيمة. حكا صعيبة حكا. والدري هذا بادي ماشي من zéro، من تحت، من ال zéro. من تحت ال zéro، والله ما كذبت. وبدا كما كيقولوا هنا بالطالياني piano piano، بدا كيقلب كذا. هذا الانسان راه كما قال لك هو الانسان ملي كيقلب كيلقى، قلب على خدمته. هو كون جيتي مثلا فاش جيتي لاس بالماس وبقيتي ناعس، باقي كتسنى بقاو 3 سنين. تسنى 3 سنين. يلا وقلب على contrat. 3 سنين contrat، خوتنا المغاربة كيبيعوك 7 6. جا دبر في وحده كذا، هذه امور نظم مسائله ودار الوريقات ديالو، مشى خدم على راسو، دار permis، شاف permis انه importante هنا في اوروبا. permis importante. هو باش كتخدم طبيعة الحال. كنصح من سميتو، كنصح الدراري في المغرب قبل تجي اوروبا خويا. دوز permis. permis، ولا شفتك كيفاش دير كيتعلم شي صنعه مزيان، هي ال permis اخويا، ال permis وال permis. والانسان لا صعب كيفاش يتعلم شوية اللغة بحال l'anglais ولا شي حاجة تفيد، كنصح ب l'anglais. اللغة الانجليزية ديما كندوي معاهم اخويا. l'anglais شوية كتفيد، كتعاون بنادم. ديما في الفيديوهات الاخرين راه الا جيتي تشوف كتقول لي تعلم اللغة الانجليزيه، سواء كنتي جاي الاسبانيول سواء الطاليان، ولكن كاينين شي وحدين ولا. كاينين شي وحدين ملي كدوي معاهم على اللغة الانجليزية كتصاحبوا انت كتفلى عليه ولا كتكذب. لا، اللغة مهمه، شي حاجه حنا في واحد العصر اخويا اللي دابا تطورات القضيه، انسان كيما قلتي مع permis، تجي مع ديبلوم، عندك شي ديبلوم في المغرب جيبو معاك، يعني انسان يدبر على راسو. وتحياتي للاخ هذا اللي كي partager الواقع، وهادشي تقريبا ما كنعرفوش بزاف ديال الناس غادي يقولوه لكم، يعني اغلبية كيما يمكن يقول لك خويا دير شهادة السكنه، دير هادي، حتى القضية ديال دبر الدريه ماشي صعيبة بزاف. ماشي هي خويا، ماشي صعيبه، ماشي ساهله، هذه بين شوف انت كيفاش داير. لا علي، اسمح لي، شوف انت كيفاش داير، عليك كيفاش داير. كاين اللي احسن العوان، ماشي كلشي. كاين شي وحدين اخويا ديالنا المغاربة الله يهديهم وصافي. كيحاربوها. ماشي كيحاربوها بزاف، جا مع واحد العقليه، لا شنو نقول لك. برطونا كيحركونا في الكراسة حنا كنصوروا. شنو نقول لك اخويا، المغاربة ديالنا اخويا الزين راه ماشي غا هنا في الصالون ولا حتى في الطاليان، فين ما مشيتي راه جا دوينا على هي كاين problème ديال العقليه. ومهم راه حنا باقي نداوي على الكاوري اللي كتصوفيك لان كتكون كاين بنت البلاد. اسمح لي علي قطعت خويا، كاين القويه، كاين القوية خويا، كاين القانون ديال العامين وكاين هذه القانون ديال العامين او 3 سنين، بقى شوية تعلم اللغة كدير عاد هي كتبقى القويه، كتبقى rapide، كتبقى سريعة بزاف، كتربح بزاف الوقت. ملي كتعطيو 5 سنين كتربح بزاف. بطبيعة الحال اخويا، 5 سنين وهذا الانسان يقدر تمشي لاي بلاصة في اوروبا. اي بلاصة في اوروبا. tranquille، وبقاش عندك داك stress خاصك تقلب. ولا كملتي مع 5 سنين عندك الجنسيه، كتدفع الجنسيه. تاخذ الجنسيه. يعني اخويا affaire مزيانه، وكنشكروك اخويا يوسف على هذه المعلومات اللي قلتي لنا على والله اسبانيا. يا ودي خير عبد الرحمن. وانتم شفتوا الدراري، يعني الواقع اللي الدري هذا راه انا كيقول لك عن طريق التجربه، ماشي ديك اللعيبة سمعتي ولا شي حاجه. انا ما بغيتش ندوي على السبلون حيت اختاريت هذا السيد هذا هو يدوي، حيت هو عايش هنا، انا عايش في الطاليان. هذا ما غيدوي يقول لك انت كتفهم كلشي. والله ما قلت نجيب شي واحد بحال ما السيد هذا اللي جا هو عايش هنا وعارف الحياة كيفاش مديره، اللي كتشوف المصداقيه، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. الله يسهل على اي واحد اخويا. امين اخويا، الله يسهل على اي أنت الله واحد يسهل عليك. والله يعطي اي واحد ما تمنى ان شاء الله. واللي وصل لهاد اللقطة هذه وكمل الفيديو حتى هنا، كنقول ليه تحياتي، وقول لنا شحال الدقيقة اللي وصلتي ليها، والسلام عليكم. السلام عليكم، تحياتي.